مشاهدينا الكرام، أناقش هذا الملف مع ضيفي من بغداد المحلل السياسي السيد حيدر الموسوي. سيد الموسوي، مساء الخير. المطالبة بتغيير البيئة السياسية مع مساء ما النور. يمكن أن نصفه عفوا بتكتيك جديد يسبق الانتخابات، انعطافه في المشاريع السياسية خاصة للحشد الشعبي، يقابلها تصريحات تطالب بتغيير البيئة السياسية. ما الذي يعني ذلك من وجهة نظر تحليلية؟ نعم سيدي الكريم، دعني أحييك وأحيي قناتكم حياك الله. الكريمة. حقيقة الدعوات الأخيرة من قبل السياسي حياك الله من قبل السياسيين العراقيين هي دلالة على أن المشاريع التي قدمت خلال السنوات الماضية هي مشاريع لم تلاقي النجاح في عملها. لا نريد أن نقول قد فشلت، لكنها لم تلاقي النجاح، ولم تستطع قادة الكتل هذه ولا السياسيين الموجودين ضمن هذه الكتل أن يسعوا بهذه التجربة نحو بر الأمان ونحو النجاح. وبالتالي أصبح الشارع العراقي رافضا لهذه الكتل، رافضا لهذه الوجوه الحالية التي تقود العملية السياسية. التمس الأخوة الموجودين ضمن هذه القطاعات السياسية الموجودة حاليا التي تلعب على الساحة السياسية العراقية هذا الرفض الجماهيري لهؤلاء الساسة الموجود، لهؤلاء الوجوه الموجودة، باعتبار هؤلاء هم قد لصقت بهم كثير من التهم، تهم الفساد، تهم الإرهاب، غيره من التهم، اللامبالاة بالعمل السياسي، وكذلك عدم الاهتمام بشؤون المواطنين العراقيين ولا بالشارع العراقي. وبالتالي أصبح لزوما ومحتما على هؤلاء وعلى قادة الكتل هذه أن تسعى للتغيير وتغيير هذه الوجوه، تغيير أسماء، تغيير حتى وتغيير كتل بشكل كامل. ذهبت عدد من هذه الكتل إلى الانفصال، إلى تشكيل تجمعات، تشكيل أحزاب جديدة، وبالتالي حاولت أن تغير من صورتها الحالية، وكذلك حتى الأجندات السياسية التي تدعى وكانت متلازمة مع هذه الكتل السياسية الآن نراها قد تغيرت. أغلب الكتل بدأت تمضي وتنادي بقضية الوطنية والشعارات الوطنية، ناهيك السنوات السابقة التي كانت هذه الشعارات دائما هي أما شعارات قومية أو شعارات عقائدية طائفية بحتة. وبالتالي هذا التغيير أصبح لزوم على هذه القيادات من أجل استقطاب الشارع، من أجل استقطاب جماهيرها للرجوع لانتخابها مرة أخرى. وبالتالي أصبحت هذه الكتل لزوما عليها تغيير واجهاتها، تغيير الشخوص الموجودين فيها، حتى تغيير أجنداتها السياسية. نعم. طيب سيدي موسى، يعني ربما التغيير يشمل فقط الانعطاف من بعض الأحزاب التي كانت بطابعها أحزاب إسلامية بين مزدوجين، وأخذت بمنحى آخر تتوجه وتسبق الانتخابات المقبلة بارتداء الثوب المدني. كيف يرى السيد الموسوي بتحليله السياسي ذلك؟ كلا سيدي، جميع الكتل السياسية بما فيها العلمانية والإسلامية هي اختطت لها طريقا آخر من أجل مخاطبة المشاعر ومداعبة مشاعر الجماهير، من أجل جلب هذه الجماهير إلى الصناديق الخاصة لهذه الكتل. وبالتالي نحن مثلا نضرب مثال ذلك، المجلس الأعلى ماذا فعل؟ أصبح كتلتين، تيار الحكمة والمجلس الأعلى. هل خط آخر أو اتجه إلى علمانية معينة؟ كلا سيدي، وإنما هذه الكتل حاولت أن تنسلخ من هذه الأسماء ومن هذه التيارات ومن هذه، باعتبار أنه عدم النجاح خلال الفترة الماضية تحتم عليها أن تأتي بأجندات جديدة. وبالتالي نعم، هنالك بعض التيارات حاولت أن تداعب الشارع المدني وجذب هذا الشارع المدني إلى صفها، لكن لم تنسلخ بشكل كامل عن وجودها الحقيقي، إذ كانت تيارات قومية وإذ كانت تيارات إسلامية. وبالتالي أن النظرة السائدة تدفعنا إلى هاتان الاتجاهان بشكل متوازي، إسلاميين ومدنيين، وكذلك الأفكار التي تنضم وتدخل ضمن هذه الكتل. لكن الحسنة الوحيدة التي أنا أراها من خلال وجهة نظري البسيطة، حقيقة هذه الكتل تبحث عن كتل عابرة للقومية وعابرة للطائفية، وأن تندمج وأن تتحالف ضمن كتل جديدة تدعي بالوطنية وتذهب إلى مسار الوطنية ويكون شعارها الوطنية. وهذه حسنة جيدة حقيقة نراها خلال التغيير الحالي.
والدعوات الحالية عسى ولعن هذا التغيير وهذه الاتجاهات وهذه الدعوات تكون بشارة خير لما هو قادم للشارع السياسي العراقي. طيب سيد الموسوي، يعني في ظل هذه الدعوات كل الأحزاب تبغي أن تقنع الناخب لكي يمنحها ثقة ويعطيها هذا الصوت الانتخابي المهم. بين هذا وذاك وبين تجربة يعني من عام 2003 وإلى حد هذه اللحظة، الناخب العراقي اليوم يعني اتضحت عنده الكثير من الصور، اتضحت لديه الكثير من المعطيات بثبوت التجربة السياسية. ما عليه اليوم؟ نعم سيدي، حقيقة لو نظرنا للتغير الموجود في الشارع العراقي قبل عام 2003، الشارع العراقي قبل عام 2003 كان مغيب عن العملية السياسية وعن ما يدور ضمن أروقة السياسة، باعتبار كان الحكم هو ديكتاتوريا منحصرا بفرد شخص واحد أو حزب واحد. بعد الانفتاح الذي حدث نتيجة تغيير النظام البائد، النظام السابق، والانفتاح هذا ودخول العديد من الأحزاب وهذه الحركات السياسية الموجودة، العراق بعد 2000 مباشرة 2004 5 6 كان عاطفي أغلب الأحيان، بحيث كان ينتخب نتيجة العاطفة، يا أما أن ينتخب قائمة قومية تمثل القومية والعرق مالتي، يا أما أن ينتخب قائمة دينية تمثل الطائفة التي أنتمي لها. وبالتالي كان هذا الشعارات سائدة في الشارع العراقي، سرقتها هذه الكتل وعملت على هذا الاتجاه وكانت لها نجاحات معينة. الآن الشارع العراقي حقيقة شارع مثقف واعي، التمس عرف ما هو يخدم العراق وشعبه، وبالتالي أيضا الكتل السياسية عرفت أن الشارع العراقي لن تنطلي عليه الحيلة السابقة ولن تنطلي عليه الشعارات السابقة، وبالتالي بدأ الآن بشعارات جديدة تتلائم مع فكر الشارع وتطور هذا الفكر حقيقة نحو الاتجاهات المدنية، نحو الاتجاهات الإسلامية المعتدلة، أيضا نحو الاتجاه الرئيسي هو الاتجاه الوطني الذي يجمع كل أطياف الشعب العراقي بكل فلسفائه الجميلة، يجمعها. وبدأ الشارع يتوجه نحو هذا الفكر، يتوجه بعيد عن السياسيين الحاليين الذين لم يقدموا ما هو خير وإصلاح لهذا البلد ولهذا الشعب. وبالتالي الشارع العراقي الآن شارع مثقف واعي، يعرف ماذا يضع في صناديق الاقتراع. فعلى الكتل السياسية وعلى الساسة الموجودين ومن يعرض نفسه للعملية الانتخابية القادمة أن يعرف أن أمامه شارع مثقف، أمامه شعب مثقف يعي، لن تنطلي عليه الحيل، لن تنطلي عليه أكياس النايلون الذي ما فيها من مواد غذائية قد يكون أو بطانيات أو غيره من الهدايا التي يقضي بها المرشح من أجل تقريب وجهات الناخبين نعم هذه الأساليب. أما الآن لا، الآن أصبح الشارع العراقي واعي لهذه الأساليب، يرغب بسياسيين حقيقيين، سياسيين ينهضون بالواقع الاقتصادي والاجتماعي والخدمي للبلاد، يبعدون العراق من كل التوجهات الطائفية والقومية وغيره. نعم. طيب سيد الموسوي، بسؤال أخير لو سمحت لي، المطالبة اليوم والمطالب بتغيير البيئة السياسية، ثمة من ينتقد على مستوى على الصعيد السياسي على سبيل المثال بأن التجربة الديمقراطية في العراق هي تجربة فتية غير ناضجة، وثمة من يدعو بالمقابل إلى تغيير هذه البيئة السياسية وإشراك الشباب في العملية السياسية. بين هذا وذاك، يعني بما أنه العراق في تجربة فتية ديمقراطية غير ناضجة بين قوسين كما ينتقدها البعض، وبين من يطلب مشاركة الشباب في العملية السياسية. سيد الكريم، العملية السياسية ليست فتية، يعني أصبحت مراهقة، لأن عمرها صار أكثر من 15 سنة أو 15 سنة. طيب. وبالتالي هذه الفترة الطويلة من عمر العملية السياسية ليست بقليلة. أصبح الآن الشارع العراقي واعي لهذا الموضوع، أصبح خبير بقضية السياسة وكذلك خبير بأروقة السياسة. هذه الجملة وهذه المفردة حقيقة هي لذر الرماد في العيون، أنه العملية الديمقراطية في العراق هي عملية ديمقراطية فتية. لا سيدي، ال 14 سنة وال 15 سنة التي مضت على العراقيين
هي كفيلة بأن تصحح كثير من الأخطاء. كثير من الأمم نهضت خلال 5 سنوات وخلال 10 سنوات، لكن المشكلة الموجودة في الشارع السياسي العراقي أن الكتل الموجودة تعمل لأجل أحزابها، لا تعمل لأجل الوطن والمواطن. هذا جانب. الجانب الثاني في سؤالك الكريم، حقيقة قضية الشباب، نعم أنا من يؤيد إشراك الشباب بالعملية السياسية، باعتبار شريحة الشباب لم تتلطخ هذه الأفكار وهذه الأيادي لا بفساد الفكر ولا بفساد اليد ولا بفساد الدم، وبالتالي هؤلاء غايتهم الأولى هي النهوض بالمجتمع العراقي ليجعلوا العراق بمصاف الدول الكبيرة، بمصاف الدول الإقليمية التي تقدمت العراق بأشواط كبيرة. وبالتالي الشاب العراقي حاليا طموح ويسعى من أجل تغيير واقعه المأساوي السابق، عندما كان العراق يحكم من قبل الدكتاتورية، وحاليا عندما حكم من قبل شلة من لا أستطيع أن أقول الفاسدين، لكن هنالك البعض الفاسد الموجود فيهم حقيقة الذين ذهبوا بالعراق إلى متاهات وإلى طرق مسدودة، وبالتالي أصبحنا بعد 14 عاما العراق مكبل بالديون، العراق البنى التحتية مالته دون الصفر، العراق يئن من نقص الخدمات، أين ذهبت الميزانيات الانفجارية؟ وبالتالي الشاب العراقي أصبح واعيا وداركا لهذه المخاطر، وبالتالي نحن نحتاج إلى الدماء الشابة أن تدخل العملية السياسية لتصحيح هذا المسار، باعتبار أنه الشيوخ الذين كانوا يديرون العملية السياسية هي دم كانت باتجاه ثابت واحد، لا تستطيع أن تتغير، لا تستطيع أن تأتي بالجديد لإنعاش هذا البلد. نعم، أنا أشكرك الشكر الجزيل المحلل السياسي السيد حيدر الموسوي من العاصمة بغداد. مشاهدينا